بدي ارجع الفيديو ما صغيرة على الحديقة. ما بقدر اسمع. اليوم لانه الجو حلو حبينا هيك نجي شوي على الحديقة نغير جو، بصفة انه شوفوا الجو شمس برا وجو حلو. ايه بقى هيك جينا شوي اصورهم شوي بالحديقة. رح نسأل بسونة، دخلت قعدت في الجوجحانة. بسونة خانم، انت بدك تلعبي بالجوجحانة؟ اذا ما بدك تلعبي انتبهي على الاغراض. لا لا هي اصغر مني يا عمري، اصغر مني. انت لا، انت لا. انا لا ما بدي اتجوجحي خلص. انت بسونة بتخاف ما بتريدني اجوجحها. هي اصغر مني انا بخاف. بس ما قاعدة هنيك عم تاكل اكلاتها. انا بخاف لاني انا كبيرة صرت. تخلي لي الكبير انا. بس انا بسكر ايدك. ليه؟ فردوا ايديك يا عمري. ليه ما جبتي لي كفوف؟ نسيتك يا قلبي. يلا دي جوجحي حالك، جوجحي حالك. فكرت انه ما عندي، طلعوا عندي. لا. ما عندك؟ عندك اثنين يا ماما. انا عندي، ما عندي، ما عندي والله ما عندي. لك لا تحلفي حرام. شايفين؟ قال ما عنده. عم بتذكر. يلا دي اجوجحك انا؟ لا مالي خبر، مالي خبر. ما بدك تتجوجحي؟ يلا يلا بسرعة بسرعة تجوجحي، يلا فرجينا. ايوه ايوه شطورة. كل شوي بسملة بتأشر لنا هيك، هاي شايفينك شايفينك. ايش عم بتسوي؟ جاي لعندك انا. ما عم تفتحي، ما عم تحسي تفتحي. لا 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 هي بسملة لا. ايدي حمراء يا قلبي. استني هذه انا بفتح لك اياها، استني. يلا او اقول لك فرجيني شلون، جربي معاناتك الفتحة. ايه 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 يلا. لا ولك عالم ايش بدها تفتح. لا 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 مو بسنينك لك، لا. يلا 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 يا بطلة، يلا يلا يا شطورة، يلا. فتحتيها؟ ما فتحتها. يلا استني هذه انا بفتح لك اياها. وهيك بعد ما فتحنا للكولا لبسملة، وبعد معاناة كبيرة كبيرة مع الكولا، وقد ما خضتها صارت تفور الكولا. الحمد لله ما صار لها شيء. تفتحي تلعبي؟ لا تقعدي. يلا كلي اكلاتك. ايه ما بيجي يصبر، نحن جايين على الطريق صارت تفتح. لك قلت لها استني شي نوصل على الحديقة، لو كان ما بقى يجي يصبر. خلصتي؟ يلا ايدي روحي. بقينا هيدك تنزلي عشان اصورك الصفراء، عشان اجي لعندك ماما. بتعرفوا تنزلي هون. انزلي بيسو. انا هون. يلا واحدة. يلا لك مو بدك تلعبي بالزحليقة؟ يلا جوزحي جوزحي. هذا الفيديو عنوانه بيسان بالحديقة، وبدها تفتني وراها الحديقة كلها. اين هيدك تنزلي فيها عشان اصورك؟ حديقة الصفراء؟ يلا انا هون، يلا يلا. هي يا صرنا زمان لانه ما جبتهم على الحديقة، مو الجو كل يوم مطر وبرد والجو ما حلو، بقى ما بنحسن نرجع على الحديقة. اليوم صار الجو حلو، يعني ما انه ما في مطر وشوي في شمس، ايه لهيك طالعته يا عمري. مبسوطة لأني أنا كنت عم بركب لعبة، هي ما كملتها، ما وزعت علي حدا. ايش سويتي؟ هاي عم تحكيكم بقى، هي قلت لها ركبي التركيبة، إذا ركبتيها خلصتي. يا عمري يا ايديها بوظوا يا قلبي. ليه ما لبستي كفوفك؟ الله يسامحك. انا جايبه هاي جايبه كفوفي، هاي هلا اشتريتها عند كفوفي. ايه احسن. يلا بسملة يلا يلا. ايوه مو بتجي لي ما بستحكم نلعب. يلا يلا لنشوف. يلا بسونة، هاي خايفة منا مو عالية؟ والله معناها لا تنزلي منها، خلاص خليكي على الحمراء، هاي كويسة لعمرك مامي. يلا بيسو يلا يلا، عم بستناكي عم بصورك، يلا اطلعي يلا يا بيسو. لك يلا. يا عمري. شلون؟ باجي وباكل، بلعب وباكل. ايه ما بتلتكى. لا بيسان، شوفوا بيسان انه خلص شافت الحديقة ما تعود بتسأل على الأكل، عندها أهم شيء انه تلعب، عرفتوا؟ بس بسمة لا لا عندها الأكل. غرفة سرية. ايش في؟ كنا عاملين غرفة سرية. بدها تعمل غرفة سرية هون، شوفوا الزحليقة. يا عيني يا بسوني، هون بدك تعملي غرفة سرية؟ هون؟ لا لا. انتبهي لتصيبك بسك، لا ترجعي. راحوا تتجوجحي. يلا ماما يلا. لك هاي إلى عادي هون. شايفين شايفين مشاكل بيسان. يلا علق من فوق. ها تبعتي ما معلقة لفوق، تبعتي واطية يا روحي. يلا دي تبعتي أصغر مني، تبعتي أصغر مني. ايوه يلا يلا يلا. ايه يلا ايه هون احلى. ليش هنيك كنا عم صور هنيك عتمة؟ هون هي الجوجحانة احلى إلها ضوء. يلا بس هون الجوجحي مشان هلا بقى نروح على البيت، لانه على البيت؟ شايفين ما بدها تروح على البيت. ما بدي، ما بدي. ليش؟ ما بدي. طيب يا ماما يعني بردنا، ها صح الجو حلو بس يعني برودة والله. انا ايدي برد، مو لبس مو عم بصور، وانتي بعد ايديكي ما بردوا بس انتي لا كذابة. السونة الحلوة. يلا دي العبي لك شوي. يلا ماما شوفي الحديقة شلون فاضية لأنه برد. بتعرفوا إنه بالحديقة كلها ما في غير نحن وبس، ما في ولا ولد لأنه الجو إنه صاحي بس برد. ها راحت هاي الزحليقة. يلا يلا عم بصورك انزلي. هي بيسا نروح عند الحمامات نصورهم. بسملة هلا نروح عند الحمامات نصور معهم، تمام؟ مشان نشتري لهم اكل ونطعميهم للحمامات، تمام؟ بسوني بطعمي الحمامات؟ ايه. يلا امشي نشتري اكل ونطعميهم، يلا. يلا دير. الله اكبر الله اكبر. عشان اجت القطة قعدت محل الطابة نحن قاعدين، انا وياها كلياتنا بنخاف من القطة. لا لا لا. بسملة ما بتخاف كثير، شطورة. شوفوا شوفوا شلون قاعدة. عنا عنا مثلا بالمدرسة بنشيلهم. لا ماما ما بصير تشيليها، كلها جراثيم. ايه وين وين هون بيشتروا الاكل للحمامات؟ مشان صوب نطعميهم. شوفوا ما اخاف بصلة. يا عيني. هون هذا تواليتات، ما في حدا، لا تسألي، ما في حدا. كان هداك قاعد هنيك بس هلا مو برد، ما صح؟ شوفوا الحمامات، جينا نصور الحمامات، ما في كتير حمامات، حتى الحمامات من البرد عم يهربوا. اكل الحمامات. إيه ما في، مو هون عمو هذا اللي ببيع. بدي روحي تصوري معهم مشان تطلعي معهم. بسمة لو انت كمان روحي امشي معهم. ياي شوفوا، ياي ما احلاهم، شوفوا كثير حلوين. خليها تجيبوا على البيت. هدول ما بعيشوا بالبيت يا ماما، هدول ما بعيشوا بالبيت يا روحي. حرام بردانين. بردانين ايه يا حرام يا روحي. ما بعرف مين نجيب الاكل، نسأل. يلا روحي تصوري معهم، يلا. بابا معهم بخافوا. عمي اجوا. ياي ما احلاهم. طارق. طار، خاف منك وطار. روحي لعنده لهنيك، يلا. ايه يلا. ايه ياي ما احلاهم، عم بتطير، عم تركض وراهم. ياي ياي ياي. بس سوري عم تركضي ورا الحمامة يا عمري. هدول هدول تعي لهون، عيفي هديك، اركضي ورا هدول. يلا لا اشوف، يلا تحسي تمسكي حمامة؟ لا. جربي. بيطيروا. جربي. ما بدي، بخاف. ياي قول. بتخاف. حتى بخاف من الحمامة، الحمامة ما بتعمل شيء. بيعضوني، بيفكروني اكل. لا روحي، ما بيفكروكي اكل، انتي جربي وشوفي. بس ايش قدريكي صاروا حمر من هاي الحيطية؟ لا بس هذا شوبت. والله إيسو. هلا بسونة عم تلعب بالحمامات وما حدا قدها، يا عيني عليكي يا بسونة. طالعة من جيبي ارجع. كويس، بتاكل شوي وبترتاح شوي. ايه طبوشة هي. لا هي حامل. بجوز. اللي بيقولوا الاسماء حامل هدول ضعاف. ياي ما احلاهم الحمامات، وبسونة عم تركض وراها. يلا بيسو بسملة، يلا نروح على البيت بقى. يا ماما والله برد، ها انا ايدي بردوا. بسوني شفتوا ليش ما بحب اطالع بسوني؟ اليوم علقت ودخلتها على الحديقة وعلقت، هلا بقى ما بقى بدها تطلع. ما تعبت، ما تعبت. يا تعبت ولا لا؟ طب هن ايش عرفن اذا انت تعبتي؟ خلينا نروح على البيت. ما يعني ما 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 ما. بس وانتي تعالوا ماما يلا. احنا جينا هرم. عم بيخاف. لا شوفوا، شوفي شوفي وين طلعي، طلعي وين راحوا لهنيك. مو بسونة عم تركض وراها وراهم، راحوا تخبوا هنيك جوا. يا بسو يا بسوني شطورة، برافو عليكي. تاني مرة بنجي بركي بنعود بنلاقي لهم اكل. هلا اللي بيبيع اكل للحمامات سالنا ما لقيناه رايح. هاي يمكن لانه حرام برد بوظ، ما بقى ما بيحسوا يقعدوا بهالبرد، عرفتي؟ بقى تاني مرة بركي اذا جينا. بس برد برد ما بصراحة يعني ما شوفوا الحديقة ما فيها اولاد ابدا، ما حدا بحسن يروح على الحديقة لانه صح صح هي ما في مطر، بس برد بوظ، جو بوظ، انا ايدي بوظوا. هلا زي ما قلت اليوم نجي متعبين الاكل. يلا مامي خلص الحمامات طفشوا منك، تعي. يلا انا بختم الفيديو بقول لكم مرة ثانية لا تنسوا تحطوا ال like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا bye. الا بدي اصورها هون مقطع وهي طابة. وين طابتك؟ هون معي. امشي هلا هلا. لك ماما هلا هي طابتك صغيرة شلون بقى طالعة؟ شوفوا شوفوا ايش قادرة زينة. بيسو طلعي بسوني. كل شوي بنختم الفيديو بترجع تقول لي صوريني. إيه هي ما بتيجي، هي 24 ساعة بس ملكيكا بدها. هي بالبيت طول ما احنا قاعدين كل شوي تقول لي ماما صوريني، ماما صوريني. بشرب حليب ماما صوريني العب. ايوه. بلعب ماما صوريني. طلع وفشة صار احمر. ماما بدي صوريني العب بجيبه. بيسو فرجيني ابك. بسوني. لا وانتي صار احمر شوي. بس بسوني اكثر. بسوني فرجيني اطوفك. طلعي لها الطابة، تعي. وين الطابة وين؟ حطيتيها يعني بشنتيتي؟ ما طالع على نص الشارع. ما بعرف عم بقول لها شو نروح على البيت. وقف شوي. وهيك بكون هلا رجعنا على البيت، وكالعادة يعني نحن خدمنا الفيديو برا، بس بيسان خانم قال الا تتصور تفرجينا ايش اشتريت. تتفرجيكم الطابة اللي اشتريتها. فرجيني الطابة يا عمري، ما احلاها. هلكنا والله تعبنا. ايه فرجينا يا بسملة الاغراض. كمان بسملة جايبة الطابة كتير كبيرة، كتير كتير طابة بسملة. فرجوني فرجوني طابة جنية. قولي اشوفها. ياي بسونة، شوفي شوفي بس بيسان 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 طلع علي جنية بيسو، شو ما بترد؟ لك مو عم بصيح لك تعي. شوفوا بس وجهها، شوفوا وش بيسان شلون احمر. كمان اليوم رح نصير هي ايه اليوم اشتروها. جبناها كمان. بس بتعرفي صارت كبيرة على راس بيسونة، ها؟ ما؟ ايه بيسان صارت قد وجهها طلع. طلعوا بسنونها وكل شوي بتسحل، نفس الموديل بس كل واحد لون. بيسان في الضيم. انا بتعرفي انه هي بتطبع على اغراض بسونة وهذيك تطبع على اغراضك، لانه بسونة إلها فضي وانتي جاكيتك لونه هي انا بني. ما حبيت البني حالي، بس ما بدي يصير كل شيء بني. هلا انا حبيت الفضي لهلا قلت لك خديها. ايه طلع احلى. بس ما كنت فكرت بسونة ما بدها تاخذ. ايه بعدين كان في اصغر، بس هي الا شنطة بدها تاخذ من مثلي. ايه طلعت هلا هي هي. بلا خليها تاخذ مثلك احسن، مشان ما بعدين تقول انا بدي هيك، عرفتي؟ خليها انا قلت لها خدي مثلها. لانه فرجيني هيك رسمتها، ديري رسمتها، شوفوا رسمتها ما احلاها. يا عمري كثير حلوة. طلع حتى هيك بنحطها. حبيبي. ودا اورجيكم شغلة انا متأكدة ما ورجيتكم صور. طب ليش ما تفرجينا الاغراض قبل الصور؟ هاي كابتي وهي حليبي. ايه صحة وهنا مامي. وهذا جبنا هون لبنة، هي الفطور. ايه نحط الفطور. ما بصير يعني نطلع بلا. خليلي الحنون، خليلي الحنون والكريم. غريبة. ايه ليش صعب ما اكلتها؟ دوك اكلاتها فورا اكلتهم. هي بتجي ثلاثة بس انا واحدة مش بحبها. ايه صحة وهنا يا عمري. هلا انا بحبها. إيه. هاي اجت ثلاثة، انا اكلت منها واحدة هلا على الطريق. ايه صحة وهنا روحي. هلا قلبي. وهون كمان كمان شغلة كمان للغدا، هاي عيران. وهون عن ما عم تطلع. شو هي؟ ايش جبنا كمان؟ ها قشطة. بس ناقصة انا، بس انا حط عليها كثير اطيب. قصدي العسل يعني. عود. يابا خليلي هالعسل. وهي قليلة مي بالطريق. يي بسوني العسل، انتي مالك عسل، انتي قشطة وبسوني العسل، صح بسوني؟ شوفوا انتوا نفس الشيء، بس هاي اكبر من هي بنتوفة. لك هلا بينت عليكي اكبر، بس ملاك يا ماما انجزك. انا لاني المهم بتشغلي لبيسة، لا خلاص لا تحكي. اعطيها الكبيرة لبيسان، اعطيها الكبيرة، خدي الكبيرة بسوني. ماشي؟ اليوم اشتريت ماما شغلة. ايه يسلموا يا عمري. هذا الكيس اللي اجى فيه هذول. ايه بس راسها شلة، ما عرفنا الكيس. لا اصلا حطوهم بالشارع يعني. هلا شغلت ماما 3 2 1. هي هلا اشتريتها انا. شنطة اشتريت، قلت لها ها بتطبخ. حلوة. كل اشو شايلين النمرة يعني؟ ايه شالوها؟ ليش شالوا النمرة؟ ليش بقى بيشيلوها؟ مشان ما تعذبكم وانتوا عم تقطعوها. ايوه. تعملوا هيك شالت. هيك ماما جابتها السوداء وهول هدول فضيين. ايه شوف شلون. هاي على ذوقي، ماما سألتني فأنا اخترت هاي. ايوه هي نقت لي اياها يعني. حبيتها لانه إلها كثير جيوب وسحابات وهيك. كان في سنتايات. عاد كم جيب؟ بيجوا لإلي. جيب، جيبين فيها هذا الثاني. عم اهلك على السحابات ماما لسه جديدة هلا جبناها. هذا الخامس، هذا 6 جيوب. يمكن بكره اعتمد عليها اشيلها كثير، هي اكثر شيء لانه إلها جيوب كثيرة. كثير. وماما ماما من الطبع اللي بحب كثير الجيوب عشان تحط. إيه انا بحب هيك شغلات يعني، بحب يكون لهيك المطبوخ. ماما انتبهي ها. فضوا، انا شفتهم عم يفضوا الاكياس بس ما شفتهم وقت اللي شالوا النمرة. فضوا الاكياس بقلبها وشالوا النمرة وشالوا هي كانت عليها البيضة. شو روحي؟ هلا بطريق. هلا بقى جينا على وقت الصدمة. الصورة هاي انتوا شفتوا لما صورتكم الصور. ايوه. وهلا كمان بورجيكم الرف اللي حاطه فيها الصور. ايه حطيتهم برا، بس بعدين ثاني يوم ايش عملوا؟ قالوا لنا انه الصور ناقصه والصورة هاي كملونا اياهم. يعني اعطونا صورة كبيرة يعني. عم بمزح هيك. يا عيني شوف ما احلاها. بس انا حطيتها على الرف. كثير حلوة. هي انا هي نفس الصورة الصغيرة بس هي علامة. يعني عاملين لها وحدة صغيرة ووحدة كبيرة. فانه شوفوا ما احلى يعني. هون انا بلبس المدرسة هذا هو. ايه. ما سمحوا لنا نرجع عادي. اي طبعا احسن عشان تبين المدرسة يعني لبسه. ايه وهذول هيك وراها الوان. بس انه غريبة يعني صوروكم قبل التخرج بكتير. يعني انا بعرف هذا التصوير لازم اخر السنة. هي المدرسة جديدة غريبة، نحن هي اول سنة بتدرس فيها بسملة. مدرسة جديدة. فتحتيها؟ فتحتيها روحي. يعني هذول هن قررنا انه يلا افتحي لها اياها. معاناتي مع فتح هي البسكويتة، ما بحبها بسبب فتحها. أنا بحبها. هون من هون بتنفتح وأنا بقصها هيك بالسكين. هلا حتى انتبهت عليها. ماما. طيب كلي هلا غير شيء وبعدين هديك بتاكلي اياه. بقى الشيء الممنوع مرغوب، مو هلا ما عم تنفتح. يا روحي يا برا برا برد برد. برد مو. صح برا ما في مطر ولا في هوا، حتى ما في هوا، ها بس برد. أنا بحبها. لك صحة وهنا. ما حسيت بالبرد. أنا بحبها لأني كنت لابسة هذا. هاي أنا بحبها. مغطية إيه، هذا صحة وهنا روحي. ما حسيت كثير بالبرد. صغيرة شوي صح؟ لك ما هي صغيرة ماما، صغيرة. بس أنا شغلت. بس هديك ام دود هي حكت هيك، روحي هي عم تكذب عليكي اصلا. صغيرة. اللي بقيت على بنطلوني. صغيرة. قولي ماما. ايه بنطلوني اللي بقيت عليه. بس انه يعني هيك قررنا نحن انه نورجيكم انه اشتغلت يعني. بس ايه ايه صحة وهنا يا عمري. ايوه وهيك مثل ما قلنا لكم فرجيناكم الغراض وخلاص. وهلا بقى بدنا نرجع ننهي الفيديو مرة ثانية، مع انه نهيناه هنيك، بس يلا هلا نرجع ننهي لانه هون بسونة هي قالت لي بدها تصور، قالت تفرجيكم ايش اشتريت، لهيك رجعنا صورنا. yes بس مشان كمان افتح هيك معاه. ايه صدقوا امبارحة يعني طلعنا برات البيت رجعنا مشوبين، اليوم رجعنا بوز. يعني انا هلا هلا حاسه حالي شوي عم بدفى شوي شوي، صح يا بنات؟ صح، لأن البيت دافي ورحنا بيتنا دافي، طلعنا لبرا بردنا، قال لي برا برد وهو دافي. لا برا اليوم كثير برد بوز، كأنه بده ينزل ثلج. وانتي بردتي روحي إلى هلا انتي وجهك احمر، شوفي وجهك. لا خلي لي هالقرف الاحمر انا. مو راس السنة؟ يعني مشان قولتك تزبط، ايش منا نحن براس السنة؟ بس انه يمكن ينزل ثلج على هالبرد البرا، انا بتوقع يمكن ينزل ثلج لانه لسه هون ما نزل عنا ثلج. ايه؟ طب 19 شو بتحكي؟ فرجينا طب صورتك. لا تنسوا تحطوا ال like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس. للأخير. شو قلتي بسوني؟ بسينا هيك عم فتحت هي لحالها. يلا قولوا bye للكاميرا. شوفي شوفوا، ها بسوني قولي bye للكاميرا. bye.